اهلا بيكم معانا حبايب ميدليرن في كل مكان. يسعدني اني اقدم لكم كتاب جديد الكترونيك بوك عملته عن كويك نوتس للميديكال ثيرابيوتكس. الادويه الميديكال دراجز بنستخدمها كل يوم وفي الميديكال براكتس حاجه اساسيه. الاي بوك ده هو بيبقى فيه اهم 100 دواء والكويك نوتس الاساسيه بتاعتهم. من احلى الحاجات الحقيقه اللي نزلتها. طبعا في تيبل اوف كونتنتس في الاول، بمجرد ما الواحد يكليك عليها بتدخله على الدواء على طول، زي هنا مثلا ادي جزء من التيبل اوف كونتنتس. فالواحد بيختار الدواء وينزل ياخد اهم كويك نوتس في الايه في البراكتس ايه اوف ميديسينز. هنا الانتي اسيدز، هنا انواع 100 حاجه مختلفه، 100 دواء بنستخدمهم، الانتر اكشنز الخطيره، الحاجات المهمة جدا لمعرفتها في عملية تناول الدواء. فالحقيقة من الحاجات اللي أنا أراها مهمة جدا لتكملة الستوري بتاعت ميدليرن اللي بنرسمها سوا، من الفيديوهات للإلستريشنز للإي بوكس. فوجود الإي بوكس دول متاحين على الحقيقة midlearn.us، واللينك هحطها تحت في البوكس تحت الموقع مباشرة تحت، او يعني موقع الفيديو مباشرة هتلاقوا اللينك تدخلوا بيها على الميديكال ثيرابيوتكس، واللي هي زي ما بقول متاحة دلوقتي على midlearn.us. فأهلا بيكم معانا، ادخلوا شوفوها، وبإذن الله هتبقى من الحاجات المفيدة جدا جدا في البراكتس اوف ميديسين وفي معرفة أهم نقاط كويك نوتس. يعني النهاردة العصر بقى عصر السرعة، يعني دائما الواحد عاوز أهم كويك نوتس، بس تفكروا بالدواء الحاجات الكريتيكال الرئيسية فيه. PDF متاح طبعا للجميع، يعني اللي تقدروا تدخلوا وتقتنوا هذا الكتاب او الالكترونيك بوكس if you wish. والى اللقاء باذن الله مع موضوعات جديده وتوبكس جديده كثيره في ميدليرن باذن الله. شكرا جزيلا، باي باي.